كل شيء كيتحدث على كأس العالم 2030 واستضافة المغرب والبرتغال وإسبانيا هذا الحدث العالمي. لكن حاليا الهضرة كتدور أن الدول الثلاث كل شيء كيتنافس باش ينظم نهائي كأس العالم في بلده. المغرب تتنافس باش تنظم النهائي ديال كأس العالم في المغرب، والبرتغال حتى هي باغيه تنظم النهائي في بلادها، واسبانيا حتى هي بالبيرنابيو ديالها وبجميع الملاعب العملاقه اللي كاينه في اسبانيا حتى هي كتنافس باش تنظم النهائي. والمغرب هو اللي عليه الهضره دابا، لاننا كمغاربه كلشي كيتساءل واش المغرب قادر باش يترشح اولا باش يتنافس باش ينظم النهائي في البلاد ديالنا، وكلشي كيقول شنو غادي ينفعنا هاد كاس العالم اولا شنو بالضبط غادي يزيدنا باش يتنظم النهائي في المغرب. انا كنقول لكم ان الى تنظم النهائي في المغرب راه غتكون واحد الصورة كبيرة اللي غتعطى المغرب على المستوى السياحي والرياضي والعالمي والشهرة. أي حاجة غتحقق إلى نظم المغرب النهائي. هو حقا غادي يتنظم هذا الشيء، ولكن ماشي بديك المعنى الكبير وماشي بداك المستوى الكبير إلى تنظم النهائي. هو كأس العالم غادي يتنظم في المغرب بحد ذاته، هذا إنجاز، وهذا حتى هو غادي يساهم في السياحه في المغرب، لان غادي يكونوا دول وغادي يكونوا لاعبين وغادي يكونوا جماهير من جميع الدول غادي يكونوا في المغرب، غادي يكونوا حاضرين، غادي تكون السياحه، غادي يكون كلشي. ولكن اذا نظمنا كاس العالم او لا نظمنا النهائي ديال كاس العالم غادي يكون شيء اخر، غادي يكون واحد القنبله الى نظم المغرب النهائي. والمغرب كيتنافس بحال باقي الدول الثلاث، يعني الدول الاثنين عفوا، اسبانيا والبرتغال. البرتغال كتنافس بالملاعب ديالها، واسبانيا كتنافس بالملعب ديالها الكبير برنابيو اللي جا في مدريد العاصمه، والمغرب حتى هي كتنافس بملعب عملاق في طور التشييد. يعني المغرب كيشيد وكيبني ملعب اللي هو غادي يكون اكبر ملعب في شمال افريقيا وفي افريقيا وفي العرب ككل. غادي يكون الملعب اكبر ملعب في افريقيا اللي غيكون في مدينه الدار البيضاء بالضبط في بن سليمان. غادي يشيد المغرب اكبر ملعب، غادي يكون هو المرشح لاستضافه النهائي. والمغرب قادر باش يرشح اولا باش ينظم النهائي بهذا الملعب العملاق اللي غادي يكون بن سليمان، ملعب بمواصفات عالميه. الريال او لا عفوا اسبانيا باغيه تنظم النهائي بالملعب الكبير، وشكون ينافس هذا الملعب، هذه التحفه المعماريه اللي كاينه في اسبانيا وبالضبط في مدينه مدريد. شكون غادي ينافس البرنابيو؟ غادي ينافسوا ملعب في المغرب وبالضبط بن سليمان. المغرب قادر باش ينافس اسبانيا باش ينظم النهائي، وان شاء الله غادي يكون النهائي في المغرب. والرئيس ديال الجامعه الملكيه لكره القدم فوزي القجع اكد هذا الشيء هذا، وقال المغرب قادر ومرشح وطلب باش ينظم النهائي وقادر باش ينظم النهائي، ولما لا بالمقومات وبالمؤهلات اللي عند المغرب. المغرب قادر ينظم نهائي كأس العالم في 2030. بزاف ديال المغاربه سولوهم، بزاف ديال الناس وبزاف الجماهير اللي متبعين كرة القدم قالوا ان احسن حاجه ممكن تكون هي تنظيم النهائي. من بعد ما ضمننا تنظيم كأس العالم، لما لا المغرب ينظم النهائي وتكون واحد الحدث رياضي يكون عالمي للمغرب اللي غادي يوصل فيه للطوب، لا سياحيا لا اقتصاديا لا اي حاجه غادي تكون في المغرب. سواء نظم النهائي او لا ما نظمش النهائي غادي يكون هذا الشيء، ولكن اذا نظم النهائي غادي تكون شي حاجه رائعه ان شاء الله. نتمنوا الى ذلك الحين يكون نهائي في المغرب، ويكون هذه التحفه المعماريه تكون يعني بمواصفات عالميه اللي تخول لها ينظموا النهائي فيها. غادي نخليكم، وقبل ما نسالوا الفيديو غادي نجدوا ترحم على الاخوان ديالنا في غزه. إنا لله وإنا إليه راجعون، وكندعيو لهم بالنصر والتأييد.